واخا، شحال د الوليدات عندك؟ 9. شحال؟ 9. 6. 6، 6. دابا انت فين ساكنه؟ انجلترا، في الانجليز. في انجلترا، في انجلترا، في الانجليز. عندك الوراق ديالك تما؟ عندي كل شيء الحمد لله، مزوجه ثلاثة رجال وما يكونوش عندي الوراق. اي بصح. تا ورقة السبيطار عندي. هاد الثلاثة ديال الرجال اللي تزوجتي بهم، الاول مالو؟ الاول ريفي، كان كيسلخني. لا لا ها. يعني فلسطيني. ها بلاش. الثالث لبناني. الاول ريفي كان يسلخها. كان عطاني مش حيطة السي الفقيه. والثاني منين؟ فلسطيني. مال هذا الثاني، اش كان يدير؟ وفلسطيني بغى يدير لي البومبا، بغى قال لي ديري حزام. لا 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 لا، لا، هضرتي في خط احمر. لا اختي.